واخيرا الدراري، بعد المعاناة الطويلة اللي كنا كندفعوا الفيزا للدولة الالبانيه، اليوم جانا واحد الخبر الدراري من الوزارة باللي اعفاء الفيزا على المغاربة وعلى المواطنين الالبانيين. هذا الخبر الدراري ما بغاش يدخل ليا لدماغي. مشيت تاكدت، مشيت دخلت لل site ديال الوزاره، بقيت تنقرا تنقرا تنقرا، لقيت هذا المنشور اللي غنحط لكم هنا تيقول بحال فهمتي اعفاء، تعزيز اعفاء المواطنين على الفيزا وتعزيز السياحه. وهادشي ما فهمتوش انايا. شوفوا اشنو درت انا، حل واحد اللي بقى يعني نديرو هو انا ضربها بخبطه، مشيت هزيت passeport ي، هزيت فلوسي، حسبت داكشي اللي خصني، هزيت شكلاطه الدراري، قلت الله كنمشي ليه ليه ليها ليها. كان الخبر صحيح راه غنمشي، وما كانش الخبر صحيح راه غنرجعو وغنصور لكم الفيديو اللي كنصور لكم دابا اللي غتشوفوه. مشيت للمطار الدراري، مشيت ريحت، مشيت بغيت نقطع اللعيبات ديالي، قطعت les billets ديالي. قالت لي هذيك اختنا attention، قلت لها خليني نشوف واش vrai ولا ما vrai ش، حيت انا déjà قطعت غنرجع فلوسي، غنرجع بها تجي واحد 500 درهم غيديوها. فهمتوا كيفاش؟ قطعت بواحد 150 اورو الدراري. مشيت عند chef d'escale، يلاه بيطبع عليا، قال لي ودي خاصك فيزا électronique. قلت له ودي راه حيدو فيزا راه كدا كدا. جبت ليه هذا الخبر، قال لي شوف نشرح لك هذا ال plan étape par étape. وهادشي اللي قال لي غنقول لكم الدراري هنا باش حتى نتوما ما تخوروش في هاد الفيزا. فهمت كيفاش؟ ما تخوروش في هاد ال plan. اسيدي قال لي من تهضر معايا، قال لي المغاربة باقي بفيزا الكترونيه. صدمني، شديت راسي قلت اواه باقي فيزا الكترونيه. علاش عباد الله تقول وراه تحيدت الفيزا وراه غنمشيو؟ الفيزا اللي تحيدات هي على المواطنين الالبان. قال لك حيدنا الفيزا على المواطنين ديال البانيا يدخلوا للمغرب بدون فيزا. كانوا ديك الساعة المواطنين الالبانيين عندهم الحق يدخلوا للمغرب بفيزا فيها 30 يوم الدراري. دابا ما عندهمش الحق يدخل، عندهم الحق يدخلوا بدون فيزا للمغرب، مده ديالها هي 90 يوم، يدخلوا للمغرب يدوروا، تعزيز السياحه، هذه هي تعزيز السياحة بين جوج دول. قلت لهم كيفاش حنايا المغاربه؟ قال لك اودي باقيين كيدرسوا هذا المشروع واش غيحيدوها ولا ما غاديش يحيدوها. صافي انا قال لي هادشي، رجعت في حال هذيك، عطاني واحد الورقة باش نرجع بها فلوسي. هذيك رجعت فلوسي، جيت لهنا نصور لكم هذا الفيديو حتى نتوما باش ما تخوروش الدراري. راه الفيزا ديال البانيا راه باقية الفيزا ديال البانيا، ما عمركم تشوفوا شي منشور ولا شي حاجة تمشيو ديروا تكسيريو بحال كيما درت انا. هذا انا غير درتها تجربه، ماشي انا بغيت زعما راه مكلخ حتى لديك الدرجه. انا درت لكم غير تجربه الدراري باش نتوما تعرفوا ال plan. هاد التجربة الدراري نسيت ما صورتش لكم فيديو، كون صورت لكم فيديو غتكمل الباهيه، غيكون داكشي زوين، ولكن انا بديك الزريبه اللي فيا ما صورت لا فيديو لا والو في الطريق. جيت نشرح لكم انا هاد ال plan، ما بقاوش تبعوا دوك الصحافة ديال التوزه ديال الصحافة ديال والو الدراري، راه داكشي غير تخربيق الدراري. الفيزا تحيدت للمواطنين الالبانيين، في المنشور راه كاتبينها لكم، في المنشور راه كاتبينها لكم، ولكن هما ما موضحينش ديك الكتابة ديالو. فهمتوا كيف؟ هما ديك الصحافة ديال التخربيق ما تيوضحوش الكلام هو صحيح باش تعرفوا حتى نتوما. الفيزا اللي تحيدت للمغاربه، قال لي الفيزا اللي تحيدت للمغاربه، قال لي هذا chef d'escale، قال لك الفيزا اللي تحيدت للمغاربة، قال لك النص في المغرب غتلقاه في المطار، كلشي بغى يمشي لاوروبا. قال لك من الاخر كلشي بغى يمشي لاوروبا بلا ما تتحمق راسك. قال لي هادشي اللي كاين، قال لك ما كاين لا سياحة لا والو، تحيدت فيزا الالباني. قال لك شحال هادي، قال لك شحال هادي الناس راه كانوا كيقبضوا فيزا، قال لي شحال هاد الناس راه كانوا كيجيو كنطبعوا لك كيقبضوا الفيزا، كيمشيو حتى لالبانيا وكيرجعوهم، كيرجعوهم. علاش؟ حيت ما عندهمش اللي غيخرجهم من المطار. هادشي كان عطاني بزاف د الحاجات الدراري اللي بنبقى ان شاء الله نحطها لكم في الفيديوهات الجاية. فهمتوا كيفاش؟ باش نتوما تحضروا عقلكم. الفيزا ديال البانيا راه ما عمرها غتحيد الدراري، ولا تحيدات نفترضوا كاع تحيدات، نفترضوا تحيدات الفيزا ديال البانيا، غيحطوا لك واحد الحاجة اللي خصك ضروري تخلصها بواحد ال montant طالع شوية، يا اما غتخلص واحد الدعوة اللي غيخرجك بحال اللي كاينه دابا، يا اما المهم شي تخربيقه وصلها عندي من هنا لقدام. يقدر من هنا لقدام، من هنا ل 2030 يقدر تكون شي حاجة، فهمتي، تكون شي حاجة زعما يحيدوها على قبل المونديال ولا على قبل هادشي، يقدر يديروا شي تخربيقه هكا الدراري. فهمتوا كيفاش؟ اما دابا الدراري دابا راه كاينه فيزا الكترونية. كيفاش غادي تطلع هاد الفيزا الكترونية الدراري؟ خاصكم واحد الحاجة سميتها agence de voyage، agence de voyage اللي كدير هاد الخدمة، هاد ال service، كديروا واحد ال agence de voyage اللي غتصيفط لك واحد l'invitation اللي غتقاد لك بها الفيزا، هي غتكلف لك بالفيزا كاملة. الا كنتي انت قاديتي مع ال plan هي غتكلف لك بالفيزا بكلشي، غتصيفط لك الفيزا ديالك، غتقول لك اسيدي خلص ال ticket ديال ال billet ديال الطيارة ديك، جي للمطار. غتلاقى مع واحد الخبير ديالنا ولا واحد ال guide ديالنا، غتجي غيهزك غيديك l'hôtel اللي انت مبوكي في Booking. حيت الا درتي واحد ال plan، الاكثرية ديال الناس ما كيطيقوش في les agences، كيمشيو l'hôtel كيبوكي واحد 15 يوم في l'hôtel، كيقول دير صيفط ليا invitation بغيت نطلع بها فيزا باش نجي عندكم. هذيك بحال قلتي داك l'hôtel هو اللي ضامنو ضمانه، كيصيفط لك هذيك. ملي كتقاد انت داكشي كامل، هما كيقادو لك فيزا، كيصيفطوها لك، كتصيفط لهم فلوس، صافي كيجي عندك واحد اللي كيديك l'hôtel، صافي كيتكلف بك كيخرجك. اما لا درتيها انت بوحدك بتدفع عليها، ما عمرها تخرج لك، حيت ضروري من ديك l'invitation تكون عندك l'invitation. فهمت الدراري؟ هادشي ان شاء الله غنهضروا عليه في الفيديو الجاي باش تفهموا ال plan كامل حتى نتوما، باش حتى نتوما ما تخوروش. الدراري، فيزا راه باقية، كما كنقول فيزا راه باقية، ما تخوروش انت تخسروا فلوسكم. اللي بغى فيزا الدراري contacter معايا في الانستغرام، انا غنقاد ليه ال plan كامل ونشوف ليه شي agence اللي غتكون ضامنه الدراري، agence voyage. فهمتوا الدراري؟ هادشي ديال الفيزا الدراري راه بزاف الناس كيتخوروا فيه، فهمتوا؟ والدولة الوحيدة اللي دابا حاليا، الدولة الوحيدة اللي حيدات الفيزا هي كازاخستان الدراري. نهار 18 في هذا الشهر غتحيد الفيزا على المغاربة. نهار 18 في هذا الشهر، تنقول لكم نهار 18 في هذا الشهر غتحيد الفيزا على المغاربة الدراري. كازاخستان راه واحد الدولة زوينه، ان شاء الله غنهضروا عليها واحد الفيديو. مورا هذا الفيديو غنحط لكم فيديو ديال كازاخستان كيفاش دايرة وكيفاش ما دايرش. المهم الدراري، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم. ولا عجبكم ما تنساوش الدراري كما العادة ديروا واحد ال like وتابونا في la chaîne وبارطاجي الفيديو باش الناس تفهم ال plan ديال الفيزا ديال البانيا. ما تنساوش الدراري les likes، les likes ما تنساوش، راه بغينا نكملوا 10 K قبل يسالي رمضان الدراري ان شاء الله بحول الله. وهادشي اللي كاين الدراري، سيروا الله يسهل عليكم. اي واحد دخل عندي تابونا في la chaîne الله يسهل عليه، يمشي يحقق الاحلام ديالو ولا يحقق داكشي اللي بغا، الله يسهل على الجميع الدراري. من هنا تما كدير نقول لكم до свидания.